قليل وكثره. آمين. الله. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. صحيح مشكور ما شاء الله. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سبحانك يا رب. ما شاء الله. فلما رأوا تبينت الجن أنهم كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب فلما تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. الله يا سلام. سلمنا يا رب. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لله. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن ما شاء الله. جميل. صحيح مشكور. الله يبارك. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह. हमारे लिए बड़ी मसरत की बात है